اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا خير الانام محمد صلى الله عليه وسلم. سلام، كراكي غاية لبس؟ ان شاء الله كاع تكونوا في نعمه وكاع فيديوهاتي يلقوكم باتم الصحة والعافية يا رب. بغيت نشكر كاع اللي انضموا لقناتي، نقول لكم مرحبا بكم، الدار لكم والعزبه لينا. واللي راهي تشوف قناتي لاول مرة نقول لها ما تنسيش تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس هكاك باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. واليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم وصفه بزاف بزاف شابه، تبييض فوري. كي نقول لك فوري فوري، دوك تشوفي النتيجة بعينيك نتيا ولا بعينيك نتيا. Ça y est، على بالي بلي قلت لكم واش تاع الدار، قلت لكم الكاطو وكل شيء، نقول لكم حبسوا، ça y est بزاف. بعد كاينه شوية نهار العيد نكونوا منورين. قلت لكم عندي صابون تاع الطرف وعندي بيضة ولا صفار تاع بيضة. صابون الطرف كنت رابيته كيما راكم تشوفوا، ومن بعدها هذيك البيضة قلعت لها غير صفار تاع البيض وضفته لهذاك الصابون تاع الطرف. ثاني قبل ما ننسى راه عندي وصفه تاع القدام اللي يكونوا مشقين ولا يابسين ولا، وصفه كي نقول لك efficace، شوفوا شابه شابه بالبزاف. تدعوا لي لو كان نجربوها، تدعوا لي. شوية لقلها شوية شغل، شوية وقت، زعما ماشي من النهار الاول اي ça y est تلقي نتيجة، تشوفي نتيجة زعما تلاحظي الفرق عفوا، بصح ماشي تعطيك نتيجة فورية، surtout لي تلاقيها مشقين بزاف. لا بغيتوا الوصفة غير كتبوا لي في ال commentaire وان شاء الله نشاركها معكم، ما نبخل عليكم كما العادة بوالو، اللي نعرفه ان نشاركها معكم. المهم هنايا درت، قلت لكم درت صفار البيضة لهذاك الصابون اللي كنت رابيته، من بعدها خلطت شوية شوية شوية، من بعدها درت l'oxydant، درت زوج بويشين قد هكاك، زوج بويشين ولا. من بعدها درت كي يقولها اللحظة، درت واحد زوج مغارف ولا، درتها هكاك وقعدت نخلط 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 غاية الغاية حتى يدخل هذاك l'oxydant ولا وثاني اللحظة مليح في هذاك الصابون. هنايا شفتها ناشفة بزاف، روحت زدت لها شوية تاع ماء كيما راكم تشوفوا، ماء normal ماشي حامي ولا، غير باش تطلق لي شوية. من بعدها روحت بال mixeur ميكسيتها لغاية الغاية، لخاطرش بالمغرف زعما كنت تعذبكم شوية باش تنحل. شوفوا هذه الوصفة كي نقول لكم تدعوا لي ليها، ما شاء الله شباب بزاف. شوفوا القوام اللي نتحصل عليه، هذا هو القوام. غادي دروك ندير في يدي، دوك تشوفوا رحبه الخاتم، غادي نقلعها دروك. الخاتم، رحبه الخاتم راها عاطيه جهة بيضاء، وراكم تشوفوا جهة بيضاء ومنا شغل كحلة، راكم تشوفوا. دوك تشوفوا النتيجة كيفاش بعينيكم زعما على المباشر. بالنسبة اللي بشرتها حساسة ولا دير قبل في يدها، لا شافتها ماشي زعما كنا ما تحسستش منها، ما كاش حرقها ولا، عادة دير في وجهها صح. ولا كانت تخافي قلعي هذاك l'oxydant، قلعيه ما ديريش، ديري غير الاخرين وقلعي l'oxydant. شوفوا بلاصة الخاتم، راكم تشوفوا ما كانش تما. اللي عندها حروق تاع الشمس ولا كي ديرها يولي اللون موحد في البشرة تاعها. راكم تشوفوا في النتيجة بعينيكم. شوفوا هذيك البلاصة تاع الخاتم كيفاش كانت وكيفاش ولات، زعما كاين كلشي ولا بلون واحد. شوفوا قبل ما ننسى ثاني، كي تكملي كاع تضربيها بالتدويشه هذيك هي، ما تبقاش تحكي وجهك، شغل كي تدخلي للدوش ما تحكيش وجهك، normal غير فوتي كيما هكاك وصاي. قلت لك بصح كي تخرجي ديري زيت جوز الهند، اللي زيت جوز الهند كاع ما يخطيكمش من الدار، باه ينفعك بزاف، سواء في la peau تاعك، في la peau تاع الجسم تاعك كاع complet، ولا في شعرك، المهم ينفع بزاف. هنايا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم. لو بغيتوني نعطيكم الوصفة تاع تشققات القدمين، ما عليكم غير تقولوا لي في التعاليق وان شاء الله نلبي لكم الطلب تاعكم، يعني غدوه نحطها ولا ما غد. هنا يكون وصلنا لنهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم على خير، اتهلاو في رواحكم، في امان الله، مع السلامة.